ونحيوا الشراب. لا لا، نحن نحبوا نتعايشوا توانسه. خليتها تتكلم. توانسة نحبوا نتعايشوا معاهم. صناديق الاقتراع. انا je suis pour الحزب هذا، حزب النهضه، على خاطر c'est une sorte d'assurance، باش يكون assurance للناس المتدينين، للناس اللي عامل لحية ما يقضيوش قال شنو هو ملتحي، اللي لابسه الخمار ما يقولولهاش لباس طائفي. هذا كله نحبوا يتنحى. احنا انا que ce soit متدينه ولا مانيش متدينه باش نعيشوا مع بعضنا. الحمد لله. ما همش باش يقصيونا، هما déjà ما قصاوناش، على خاطر قبل bon كانت فما bon تنحيه لا تنحيه وتدخل تلبسوا فمك الحكاية هذيك الكل، وما لقاتش رفض من الشعب، لقات رفض من الحكومة هاي. قبل الانسانة المتدينه وذوما الكل ما لقاوش رفض. انا اللي ما تمشيش بجنبي متدينه، ما عندناش ال notion هذه، على خاطر احنا دولة عربية دينها الاسلام، ماهيش باش تتبدل وماهيش باش مننا باش نوليو علمانيين، لنا باش نوليو ده، خاطر في نفس الشعب هذا. انا مانيش متدينه c'est vrai، اما نحب نهار اخر كي نتدين نلقى روحي مرتاحه. ما نحبش انا يقول لي لا ما تخدمش، لا ما تدخلش للل lycée. انا 20 واحدة معايا قرات في ال lycée، تنحت فولارتها، ضربت المدير بيدو ضربها، وفي الصدقيه بيدها صارت الحكاية هذه. من عش نحي فولارتك وخرها التالي، والا اعملها de façon اللي تلائم الشعب، اعملها بالدرشنو، اعمل bonnet، اعمل عقد، اعمل درشنو، كل ما نلبس كيما نحب انا نلبس، انا حره كيفاش نعملها، ما تقوليش كيفاش نعملها، انا حره كيفاش نعملها. donc voilà، احنا نحبوا الحزب هذا يكون موجود باش يكون une assurance للناس المتدينين هذوم، دخلوا في السياسة ولا ما دخلوش في السياسه، هذاك الشعب باش ينتخبوا. اذا كان فما popularité وما عندهم popularité عند الشعب، ما تقول لهمش انت ليه، الشعب اختار. voilà، donc انت ما تقول لهمش ليه، واحنا كشعب ما نقول لهمش ليه، ومن غير ما يعملوا لنا كلغة الخميني وعمر جاينا وابو بكر شاف على حزب العورة كما خرجت الاخرى في التلفزة تحكي. راهو ليه ليه، c'est pas ça، ماهوش مخوفنا شيء هذا، خاطر الاسلام عمره ما قصى المراة، بالعكس الاسلام كرم المراة، الاسلام اعطاها مكانه في المجتمع واعطاها حقوقها كاملة، الاسلام ما قصاهاش، مش خاطر voilà.